الخيمة للنار إلى التل عندار درب المصيبة كبرني خمسين شوقي على حسين باي عجيب من يركض وياك النفس ومسابق يصير تتعثر بنفس الدرب باي النواعير وجناحك بكبر الكسر ما تقدر يطير يمر بي الهوى واعذر وقلت لا حقين خو اسمع المختنق يشهق رفز جيد موضمات لو يلم بيده على جيده يلوح للهوى خين يا كربلاء عظيمة ما ينسمع عشيبة بالونا قلنا نركو من شدة الظليمة حسين يا مولا فدوا روحك شد روحك فدوا روحك شد روحك طال الدروب حيل بمزاحم الخيل وانا وحيد عطني الريح عن المذابيح شنو اللي يريد اخي وحبيبي ابو نوح الكنانة عجل هوا وذار ترمر فوق المجاري والخيل لو حافر عثر النايم يطير مثاوغ ادوي الشتم ما ميز يصيح زين مصاب الخيام زين مصاب الخيام تركض واريد الحق على حسيني زين مصاب الخيام تركض واريد الحق على حسيني الأمانة وشوفتي الخوة سوى من عرضني بعيني يا ما ترضى بقميح تار يا ما ترضى بقميح تار إذا تسمع نحاكيني يا حيرة المشاعر من المحب يا جور وتباوع ورحيله عمين النواظر يا اخويا حسين ادري اللي يموتي صايتك يا اخويا مبخوت سكينة ليها ست نطر بعد كم جاي عابية يا خويا الكسرة بخيابك بعد ما ينوصف بيها تبدت سبحتي الزهرة بعد يا تفلي لمها بمراكض الظهاري وما نندل البراري للكلفة والهضيمة عباس ما هو داري يا اخويا حسين ياخذ بيدك صاحب الزمان فدوا روح لك فدوا روح لك
ركضا ميدالين وتلحق هن الخيل وما لمهن البر جدمي الضميش يسبق ركوض جيش الله أكبر من يلتمم عينك حجي ولسانك يموت توقف على تاب العمر ويامك تموت ما ينجل روح الحزن نقبال زاتوت أساجد روحك مالح وسالف لي الأواب شاق وخلي بكل دروب شاهد يدلج دامك الملقى يشم هجرة إلي بصدر نفس من يضلعي والعايش بضياع ويا النفس نزاع من يفقد يحب يتشاهد بهدى فدور عليك فدور عليك فدور عليك اخر جواب اخر جواب مولات تقول اخر تواسي تواسي من يخمد الحيل احكيها وني شلون تكون مولاتي مخاصرة مولاتي على اخوه تعبانه وعلي هل كان بعد يا درب لي لمني بعد مولاتي شو تسولفي شو تقولي يا اخر تواسين من يخمد الحيل شايفين التعبان احكيها ون زينب بلا حسين هذي الحكي وين يرام لنا اخر وداعي وتنتي عشرتنا باشر هالمرة من غير الاهل ضعني سافر من كربلاء جانت صحر وامسست مقابر ودعا الله يا بيت الله افارق باكر الديره يسمعوني حكي اليوم اموت من عشقي بحيره زلم ما تعرفي مروره ولا تندل درب غيره خويا ما تنفع النواظر للما قدر كابر وهلال دين بين رسمنا على خواطر ما تنفع الدوام إلى ما قدر يكمل يا أخويا قولها حسن تين لو تدري العليل شلونها شيل قامو بتك شيلونها يا حسين لو تدري العليل شلونها شيل قامو بتك شيلونها رحت عنها ومين رحت اذيتها
بنار جنها تقول مو جيبيت لو شفت حالتها جاتانت ابيض قلب بين وراك عيون كلمة الله وياك هدت حيلة الطيب بالكت يلي حسين ادعيله ترى بنتك ما تغمض ليله ترى بنتك ما تغمض ليله على العليله ولا على العليله ولا على العليله وين صدرك وقول يلا على العليله ولا على العليله على العليلة ولا على العليلة ولا على العليلة شايفين الابنة يخلاف ابوها الطيب بالكات يلي حزيني دعيل ترى بيتك ما تغمض ليلة تلاقاني من المرض ما لقمتونا كل شي قيلها ولا تقيلها على ما طول ترى يا قضب والله الصبح جرح أجرك ما نشاف دم الجريع على العليلة ولا على العليلة على العليلة ولا على العليلة على العليلة ولا على العليلة على العليلة على العليلة ولا على العليلة